سلام، راني رايحة ندير حميص express، mais هدايا راه مانيش حنشويه. هذا كيما قلت لكم اكسبريس، راح عليك الحال ولا ديريه تمتم. alors واش عندنا؟ عندنا فلفل حار، عندنا طوماطيش، عندنا توم. نبداو بالحبيبات تاع التوم تاعنا، حبيبات تاع الفلفل الحار bien sûr. après ما غسلناهم نقطعوهم. انا درت هذا لي حامق او يجي حار بزاف، ودرت هذا لي نص نص باش ما يجيناش التحميص تاعنا حار بزاف. alors قلت لكم قطعوا الفلفل. هو c'est vrai ما كاش كيما الحميص اللي مشوي، الفلفل طوماطيش مشويين، بصح مرات تكون نفحت لك ويكون راح الحال، ديروا هذا ويخرج ثاني بنين. alors هنا شوفوا، انا نحب نديرو بزيت الزيتون. هنا عندنا زيت الزيتون، نحطو في مقلة، نحط الفلفل تاعي. الفلفل ما ترحيوش حتى يولي رطب. كي تكونوا ترحوا في الروبو رحيو وحبسوا باش يخرج des morceaux، ما يخرج لناش رطب. حطيت هذاك الفلفل والثوم، حطيتهم فوق النار يبدا يتقلى، le temps نزيد طوماطيش. طوماطيش كيف كيف، هنا راني رحيتها تاني، ارحو وحبسوا في الروبو، شغل عبزي القفله تاع الروبو وحب، ما ترحيش direct باش ما يخرج لناش une purée. هنا نعصروها. اللي تكون دايرة انا راني دايرة غير quantité صغيره، اللي تكون دايرة quantité كبيرة ترحي الفلفل والطوماطيش، ديرهم في الكسكاس يقطروا، تخليهم في غرضهم يقطروا، ومن بعد تقليهم. هاي ليك هنا الطوماطيش تاعنا نعصروها مليح مليح، ومن بعد نزيدوها على الفلفل. الملح برك، puisque راهو في الثوم déjà فيه، نديرو له غير الملح. هنا ديروه في مقلة، de préférence مقلة اللي فيها غطاء. انا هنا زدت له شوية زيت، لقيتو نشف. ديروا له مقلة اللي فيها غطاء. après ما يطيب نحيو المقله وخلوه يتجمر. et voilà، هاو الحميص اكسبريس تاعنا.